مع بيترسون و and one. عم بيسجل بيترسون، بيعوض الفارق اللي سجله فريق الاتحاد الحلبي، 4 نقاط متتالية، لكن بيترسون عم بيسجل وفريدي عم بيسجل. الآن الفارق 11 نقطة عم بيرتفع بلحظات، يعني بيحدد شكل مباراة. نعم، أمنيات حياتي إني أنزل أعلق في سوريا. بيترسون وين ما كان، بيترسون 10 على 10. بيترسون اليوم رائع، دائما بيكون جاهز في الوقت اللي بيحتاجه فريقه فيه، فهذا الشيء اليوم واضح بالمردود اللي عم بيقدمه اللاعب في هاي المباراة. mid range وبيسجل رائع بيترسون بشكل رائع ممتاز. نعم. بيترسون 5 ثواني لفريدي ونقطتين. في مع بيترسون بال reverse. بيترسون حظ، خاصة انه بدك تلعب انت الان كمنظومة متكاملة، فريق متكامل. بيترسون عم بيكون في الموعد وبيسجل الرمية الإضافية وال rebound. يا سلام يا بيترسون، شو خلص الكلام فيك. يا سلام من فوقيه ونقطتين. مليون على مليون، مليار على مليار اليوم.